لا نعاود ليها نعاود ليها. اقلع الشاشيه. اقلع الشاشيه صاحبي شباب شو عرفوك الناس. السي عبد القادر ما عرفتوش هذا. خويا راك داير هاني والله ما عليك. هاني تور وتبارك الله السي عبد الرحيم. الله يحفظك. ها هو السي عبد الرحيم معنا. تبارك الله عليك. خاطر غاشي يقرب تاعنا. سلام عليكم يا سيدي بخير سليم يا صحة مليح. يبارك فيك. ها هو مخرج ها هو. كي كان السي عزيز شوية شوية. قبل ما تبارك الله عليك. كان عندهم مقر. وجمال واه. حوايج راه كلشي غير خطط. 20 كيلو. ما تهزش من الحديد الميلو. اوه طاح.